هنايا تشوفينا خويا هنايا في الزماله، هنا في الزماله، في ال route الزماله، des fois حاشاك la poubelle خويا ب 10 jours بيجيو يهزوها. رانا تعبنا بزاف، surtout خويا حاشاكم الريحة راهي تعفن. plus que ça هنايا كي نهضروا مع الموظفين يقولوا لنا حابين تشكيو شكيو، من تشكي تروح تشكي ما يهضروش معاك في ال parc تاع الواحد، تهضر معاه par téléphone des fois يكوبي عليك. خويا لا هداكم ربي، هنا نطلبوا المسؤولين غير يشوفوا حالتنا، surtout في الصيف. شوف الشيء هذا يعبر، الشيء هذا يعبر. القمامة رانا في حاله لا يرثى لها. المسؤولين تروح تقول له، يقول لك هاو جاي 10 ايام بيجيو صحاب القمامة. ما كانش تما اللي ما كاين لا اللي réclamer، ما كاين حتى واحد. mais رانا في بلاصة منعزله خلاص، ما كاين والو. القمامة راك تشوف فيها عندهم اسبوع يهزوها، وشكينا المسؤولين، شكينا سواء البلدية سواء رئيس الدائره. درك رئيس الدائرة قالنا انه العمال المسؤولة على تسيير البلدية راهي ما تقدرش تصرف فيهم.